السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا مع عطل عدم دوارة السيارة فورد فيستا موديل 94، وكنا ذكرنا في الفيديو السابق بعض الخطوات المتبعة لحل العطل، ومنها تم التأكد من وصول البنزين إلى الكربراتير بصورة صحيحة، وأيضا تم تغيير البوجيهات للسيارة، وتم التأكد من وجود شرارة من المبينة عبر تقريب سلك البيجو للغرفة رقم 1 إلى أرضي وشاسيه السيارة وظهور شرارة قوية. ورغم ذلك كله لم تدور السيارة، وكنت قد توصلت إلى حل العطل، وهو وجود سلك كهرباء مقطوع، وعند توصيله اشتغلت السيارة. وكان السؤال الفيديو السابق عن تخمين هذا السلك المقطوع وكيف توصلنا إليه. في هذا الفيديو إن شاء الله يتم وصف خطوات حل العطل وكيفية الوصول إلى السلك المقطوع. كنت قد ذكرت سابقا حدوث صوت فرقعة من الكربراتير أثناء محاولة تدوير السيارة. من هذه الملاحظة تم الاستدلال على عدم وجود حريق في غرفة احتراق أو أكثر، فكان لابد من اختبار وجود شرارة من أسلاك البوجيهات لجميع الغرف الأربعة للموتور. وعند تقريب سلك البوجيهات من أرض جسم السيارة وجدنا الآتي: أن سلك البوجيهات للغرفتين 1 و4 يوجد بهما شرارة، وسلك البوجيهات للغرفتين 2 و3 لا يوجد بهما شرارة، وهذا يدل على وجود مشكلة أو تلف للمبينة. يلا بينا نتعرف على المبينة وطريقة عملها، وهي كما تظهر في الصورة عبارة عن 2 ملف مدمجين في قالب واحد، أي لها 4 مخارج كهرباء، كل ملف مختص بغرفتين، أي ملف مختص بالغرفتين 1 و4 وملف آخر مختص بالغرفتين 2 و3. إذن المشكلة تكمن في الملف المختص بالغرفتين 2 و3 لا يخرج كهرباء عالية إلى البوجيهات. وقبل ما نقول ان المبينة تالفة ويجب تغييرها، يجب علينا فحص فيشة الكهرباء الموصلة للمبينة، وحنلاقي ان الفيشة دي 3 اطراف كهرباء. طرف كهرباء موجب 12 فولت ثابت مع فتح الكونتاكت، ودايما بيكون الطرف اللي في النص. وعندي طرف أرضي سالب متقطع من الكنترول لتشغيل المبينة للغرفتين رقم 1 و4، وطرف آخر أرضي سالب متقطع من الكنترول لتشغيل المبينة للغرفتين 2 و3. وعند القياس بالافوميتر لفيشة المبينة وجدت الطرف اللي في النص كهرباء ثابت موجود، وأما الطرف الأرضي المتقطع الطرف رقم 1 برضو كان سليم، ولكن عند قياس الطرف الثالث من الفيشة لم أجد أرضي متقطع من الكنترول، وهذا يدل على أن المبينة سليمة، وأن العطل إما قطع في السلك بين المبينة والكنترول، أو العطل في الكنترول نفسه لا يعطي الأرضي المتقطع للطرف رقم 3 في المبينة. وباستخدام الافوميتر على وضع المقاومة والقياس للسلك بين المبينة والكنترول وجد قطع في السلك، وتم عمل وصلة خارجية له بديلة للتجربة والتأكد من حل العطل. وفعلا دارت السيارة وانتهى العطل، وهو ده السلك المقطوع اللي كنت بسأل عنه في الفيديو اللي فات، الطرف الثالث للمبينة اللي بيغذي أرضي متقطع عشان تخرج شرارة للغرفة 2 و3. نستفيد من هذا العطل. أولا لابد من الملاحظة للظواهر الغير طبيعية، فهي مفتاح الوصول إلى العطل. فهنا ظهور فرقعة من الكربراتير كان الدليل على عدم وجود احتراق داخل غرف الحريق، فكان لازم البحث عن سبب عدم حدوث حريق في غرف الاحتراق. ثانيا عند اختبار المبينة لا يكفي وجود شرارة من كابل بيجو غرفة معينة فقط، ده دليل على سلامة المبينة. لابد من اختبار الشرارة من كل أسلاك البوجيهات كما رأينا في عطلنا هذا.
ثالثا، لا بد من فهم التوصيلات الكهربائية للمبينة أو غيرها وكيفية اختبارها لتتبع العطل، لأن في حالة العطل هذا تغيير المبينة ليست جزء من حل العطل، وتكلفة ليس لها لازمة، وإنما لا بد من الفحص أولا للتوصيلات الكهربائية. رابعا، لا بد من استخدام التفكير المنطقي في حل الأعطال والتسلسل المنظم لسهولة إيجاد العطل وبدون تكاليف مرهقة. وأرجو الله أن أكون وفقت في شرح وتوضيح عطل السيارة والحل، وشكرا لكم.